بس يا شباب اسمعوا شوي. ما بدنا اصلاحات. هاي هب البرج كامل من فوق. وعم يجتمعوا بمجلس مجلس الشعب كمان، بدهم يساووا انتخابات.